السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ديالكم اس بي تي بي شانيل. ان شاء الله اليوم غنحاولوا نتكلموا على لي كاميرا دو سيرفيونس و لي زيكيبمون نيسيسير بور فونكسيون لو بيان فونكسيونمون ديال هاد لي كاميرا دو سيرفيونس. اول حاجه غادي بارمي لي زيكيبمون اللي تتبان لينا مهمه هي لو دي في ار. غناخذوا واحد لا ليجوند ديال لي زيكيبمون نيسيسير. اول حاجه قلنا هي الدي في ار بور 4 كاميرا. مثلا علاش؟ مثلا غالبا مثلا كانت عندنا واحد الفيلا غنحتاجوا لي كاميرا دو سيرفيونس، كان عندنا واحد لوزين مثلا غنحتاجوا لي كاميرا دو سيرفيونس، كانت عندنا واحد ليطابليسمون ريسيفون بوبليك غنحتاجوا كاميرا دو سيرفيونس انسي دو سويت. ميم سي لي زوندروا اللي مثلا تيكونوا فيهم لابيتا، مثلا عندنا ريزيدونسيال اكسيتيرا، ممكن نحتاجوا لي كاميرا دو سيرفيونس بور لا سيكوريتي هيومان بعد في الدرجه الاولى، والسيكوريتي ديال الماتيريال ديال الناس الدرجه الثانيه. هذا النقطه الاولى يعني. ولي كاميرا علاش حتاجينا 4؟ ما يمكنش مثلا عندنا فيلا 4 كوان، يعني عندنا لو نور لو سود ليست لويست، يعني وبالتالي 4 ليسونس ديال هاد لي كاميرا، الواجهات ديال هاد الفيلا ممكن نحتاجو شاك واجهه غادي نديرو، في كل واجهه غادي نديرو كاميرا، يعني هذاك الشيء علاش تنحتاجو 4 مينيموم. دي في ار ديال 4 كيف تشوفوا هنايا فيه 4 لي بور كواكسيال، وبالتالي 4 لي بور اللي غادي يركبوا فيهم لي كابل كواكسيال فير لي كاميرا كواكسيال. هنا عندنا واحد دو بور هنا ديال الاوديو، واحد ديال تنبرونشيو فيه مثلا الميكرو، وواحد تيكون ان، وواحد تنبرونشيو فيه تيكون اوت، تنبرونشيو فيه الباف مثلا. عندنا بور ار جي مثلا في جي ا بور ليكرون، وعندنا لي بور هنايا كيف تشوفوا هنايا كاينين دي بور اليمونتي هاد الخضري مثلا بور اليمونتي لي كاميرا مثلا موبيل، بور اورينتي بلوتو لي كاميرا موبيل à droite ولا à gauche vers le haut ولا vers le droite ainsi de suite. وعندنا هاد البوطون اللي فيه بليس او موان، يعني هذا بور اون اوف ديال الدي في ار. تقريبا هاد الكونسيبسيون اللي تشوفوا هنا تقريبا غتكون عندنا حتى في الدي في ار وي كاميرا ولو دي في ار ديال 16 كاميرا. يعني لاحظتوا هنايا بالنسبه لوي كاميرا عندنا شحال من بور ديال كواكسيال، عندنا 8 لي بور كواكسيال. عندنا بور ديال الفي جي ا بور برونشي ليكرون، هاد ليكرون اللي تنحتاجوها باش بور فيزواليزي لي فيديو. هنا لي بور لاليمونطاسيون ديال هاد لو دي في ار وي كاميرا، وعندنا دي بور يو اس بي، وعندنا بور اتش دي ام اي انسي دو سويت. يعني عندنا توجور عندنا وهاد لي بور اللي كاينين هنايا بور اورينتي لي كاميرا، تيكونوا تيخرجوا منهم دو فيل، تنبرونشيو فيهم دو فيل هما اللي تنورينتيو بهم الكاميرا موبيل. هنا عاوتاني سا ميم شوز بور 16 كاميرا، هنا دي في ار بور 16 كاميرا تلقاو هنا 16 بور ديال كل بور غادي يمشي لنا الكاميرا. بيان سور غادي نحتاجو ليكرون كيلكو سوا غتكون بلازما ولا كيلكو سوا يعني من غير بلازما، المهم نشوفوا بهم لي فيديو غوسي بار هاد لي كاميرا. غنحتاجو الان في ار بارفوا. علاش؟ شنو هو الفرق بين دي في ار و ان في ار؟ مثلا هنا في هاد الحاله لاحظتوا لي بور اللي كاينين في الان في ار سون دي بور ار جي 45. باغ كونطخ لي بور اللي كاينين في دي في ار سون دي بور كواكسيال، يعني هنايا تيخرجوا لينا دي كابل ريزو، لي كابل كاتيجوري 5 ou bien كاتيجوري 8 كاتيجوري 6 تيمشيو لينا فيغ لي كاميرا، وحتى لي كاميرا تيكونوا عندهم دي بور ار جي 45 بيان سور. هنا بيان سور كيف تشوفوا في هذا ان في ار فيه دو بور ديال الاوديو، واحد ديال اون واحد ديال الاوت. ان بليتو الاوت، الان غادي ندخلوا فيه الميكرو، الاوت غنخرجوا فيه الباف مثلا. هنا عندنا البور كاينين بور ديال في جي ا pour brancher l'écran ديال ولا هاد l'écran plasma ولا كيلكو سوا هاد l'écran، و بور HDMI pour brancher l'écran، حيت بارفوا كاينين دي زيكرون تيكون عندهم بور HDMI وكاينين دي زيكرون عندهم بور في جي ا.
وهنا بور هذا فين تنبرونشي الموديم، ماشي الموديم، الروتور. لاحظتي هنايا هذا الروتور تيتبرونشا هنايا، سي لا ميم شوز هنايا عاوتاني الروتور، هنا تيتبرونشا الروتور، وبالتالي هنا عاوتاني تيتبرونشا الروتور. هاد الروتور بوغ على ود لا كونيكسيون مع الانترنت مثلا. هنا عاوتاني غادي نحتاجو لي بوغ لاليمونطاسيون الكتريك، يعني ديال الان في ار انسي دي سويت. سوا غيكون عندنا 8 كاميرا، حتى هو غيكون عندنا 4 كاميرا ولا 8 كاميرا في هذا الان في ار. ممكن يكون عندنا 16 كاميرا كيف تشوفوا هنا، عندنا 16 بور ديال ار جي 45، هنا عندنا غير 8 لي بور ديال ار جي 45. هنا بالنسبه للكام الكابل في جي ا تنبرونشيو به ليكرون على حسب ليكرون. كيف سبق لينا تكلمنا ان كاين دي زيكرون اللي عندهم بور في جي ا، وكاينين بارفوا دي زيكرون اللي عندهم بور اش دي ام اي تنبرونشيو فيهم. توجور عندنا لي بور ديال الدي في ار والان في ار، كاينين دي بور ديال في جي ا وديال اش دي ام اي. النقطة المهمة هما لي كاميرا، سوا تيكونوا دي كاميرا فيكس ولا لي كاميرا موبيل، او هاد لي دو سوا غيكونوا انتيريور ولا غيكونوا اكستيريور. الا كانوا انتيريور الا كانوا اكستيريور بيان سور غيسبورتيو لينا لا تمبيراتور اكستيريور ديال السول ديال الشمس، غيسبورتيو لينا لا بوسيير اللي كاينه على الاكستيريور، غيسبورتيو لينا مثلا كاينين بليزيور كونديسيون اكستيريور ما كاينينش في الانتيريور، وبالتالي كاينين دي كاميرا على الانتيريور ما يمكنش نخرجوهم ونفيكسيوهم على الاكستيريور. يعني كاين وعاد فاش كاين هاد الكونديسيون، كاين كونديسيون اخر هو كاينين دي كاميرا اللي تيخدموا بالانفراروج يعني تيصوروا لينا بالليل، وكاينين دي كاميرا اللي ما تيخدموش لينا بالانفراروج تيصوروا غير بالنهار، يعني بالليل في الظلمه ما غيبان لينا والو فيهم. النقطة الموالية والمهمة حتى هي هو لو كابل كواكسيال، سواء غيكون بلون ولا يكون نوار، هو اللي كنا قلنا هذا الكابل هذا تنبرونشيو في هاد لي بور مثلا في لي دي في ار، هذا تيخدم مع لي دي في ار ما تيخدمش مع الان في ار. ترانسفورماتور، هاد الترانسفورماتور ديال 220 في لونطري ديالو ديال 220 فولت، في لا سورتي سواء غيكون 24 فولت ولا بيان 12 فولت، سا ديبون. مثلا بالنسبه لهاد لي ان في ار ولي دي في ار تيخدموا بال 24 فولت، وبالتالي حنا لاليمونطاسيون غنبرونشيوهم مع ناخذ الترانسفورماتور اللي في لا سورتي ديالو 24 فولت بالنسبه للدي في ار والان في ار. وبالنسبه لي كاميرا موبيل باغ كونطخ لي كاميرا فيكس غادي نحتاجو غير 12 فولت، وبارفوا كاينين دي كاميرا فيكس تيخدموا ال 24 ولكن قلال. النقطة الموالية هو هذا الكابل ريزو اللي كنا تكلمنا عليه اللي ممكن يخدم لنا مع الان في ار. هذا الان في ار هذا الكابل ريزو غيكون كابل كاتيجوري 5 ou bien كاتيجوري 6، هذا تي اليمونتي لنا لي كاميرا تيبرونشي لنا بين الان في ار مع لي كاميرا ان اي بي مثلا. هنا كابل بي ان سي، هنا بور برونشي لي تي في مثلا، الا كانت عندنا تي في او ليو دو بغينا نشوفوا لي فيديو في واحد التلفزيون تيكون عندنا هذا الكابل بي ان سي، وبالتالي هذا البور هذا هو هذا اللي تتشوفوه هنايا، هذا ستا بور بي ان سي هو هذا تيجي هو معزول بحال الشكل ديال البور ديال كابل كواكسيال. النقطة الموالية هو اون بو كلاسي لي ديفيرون نديفيرونسيو لي كاميرا سولون 6 لي كريتير. ممكن اول كريتير ممكن نشوفو هو ان كاينين لي كاميرا انالوجيك ممكن نبرونشيوهم يعني مع بواحد الكابل كواكسيال مع لي كاميرا اي بي مع ou bien les caméras IP branchées avec le câble catégorie 6 ou catégorie 5. كيف سبق لنا شرحنا كاينين سولون الموديل، يعني اول كلاسمون تنكلاسيو سولون الموديل ديال لي كاميرا. كانت كاميرا انالوجيك غنخدموا بالدي في ار غنبرونشيوها مع الدي في ار، كانت الكاميرا مثلا اي بي غنبرونشيوها مع سميتو اللي تكلمنا عليه هو الان في ار. النقطة الموالية الكريتير الثاني هو لي كاميرا انتيريور و كاميرا اكستيريور. كاينين لي كاميرا انتيريور
كيف سبق لينا تكلمنا انهم تيسيبورتيو لينا لا بوسيير ولا تمبيراتور دو سولاي ولا بلوي، يعني ثلاثه الحوايج. يعني كاين الغبره، كاين الحراره ديال الشمس، كاين الشتاء. هادو تتحملهم لي كاميرا اللي تيكونوا على الاكستيريور. باغ كونطخ لي كاميرا اللي تيكونوا على الانتيريور ما يمكنش يتحملوا هذا الشيء. هذه نقطه مهمه. ونقطه مهمه حتى هي هو دوك لي كاميرا اكستيريور ما خصناش نوجهوها الاتجاه في كاينه الشمس. يعني هذا واخا على وجهت الاتجاه اللي كاينه في الشمس ما يبان لك والو في لا فيزيون، غتبقى بحال الضبابه، بحال ضربتي واحد ليكلير. الكريتير الثالث هو ان كاينين دي كاميرا فيكس وكاينين دي كاميرا موبيل. لي كاميرا فيكس مثلا تنفيكسيوهم في واحد لوندروا بيان ديتيرميني نحدوا لو سونس ديال لو شون دو فيزيون، ماشي لو شون بلوتو لو سونس دو فيزيون. مثلا عندنا تنوجهوها سواء اتجاه ديال لي زونطري ولا الاتجاه ديال لي سورتي ديال واحد ليطابليسمون ريسيفون بوبليك ولا واحد الفيلا ولا كيلكو سوا سميتو، فواحد لو سونس اللي سونس كريتير سميتو واحد لو سونس اللي شويه سونسيبل. يعني تنخافوا لا يدخل لينا منه واحد سارق مثلا ولا شفار ولا كيلكو سوا. هنا الكاميرا موبيل، الكاميرا موبيل اللي ممكن اورينتيوهم، يعني تنحطوهم في لي زوندروا اللي بيان ديتيرميني حتى هي تتفيكسا في الحيط مثلا ولا في واحد السيبور، ولكن عندها واحد كاينه واحد لا بوسيبيليتي ديال لورينتاسيون ديال لو شون دو فيزيون ديال هاد الكاميرا دو سيرفيونس. يعني ممكن نورينتيوها سوا في اليمين ولا في اليسار ولا في واحد لو سونس بيان ديتيرميني ولا سويفون واحد بروغرام اللي بيان ديتيرميني. يعني تدير روتاسيون سويفون واحد البروغرام واحد لونغل حتى هي بيان ديتيرميني. كاتريام كريتير هو ان كاين دي كاميرا اللي تيكونوا بلانفراروج كيف سبق لينا تكلمنا انه تيشوفوا بالليل. بار كونتر مثلا تيفيلميو لينا بالليل وبالنهار او ميم طون. يعني وكاينين دي كاميرا اللي ما تيخدموا غير بالنهار. يعني هادو السانكيام كريتير كاينين لا ديستانس دو فيزيون ديال لي كاميرا. كاينين دي كاميرا اللي تيشوف يعني تيفيزواليزيو غير 5 متر مثلا، كاينين ديال 10 متر ديال 15 كاين ديال 50 اي بلوس. يعني كاين ديال توصل حتى ل 80 متر مثلا. 80 متر بليتو راه ممكن نستعملوهم في لوزينات، ولكن بالنسبه ل 5 متر و 10 متر ممكن نستعملوها مثلا في فيلا اكسيتيرا. لو مود دو برونشمون ديال هاد لي كاميرا دو سيرفيونس ممكن تكون برونشمون بالكابل سوا بالواي فاي، يعني سون برونشمون كما تنقولوا، يعني غتكون ا ديستونس. النقطة الموالية هما أن هاد لي كاميرا لي تيب دو كاميرا كاينين بليزيور تيب. أول تيب مثلا كاينين دي كاميرا اي بي، كاين دي كاميرا ا اش دي، كاين دي كاميرا تي في اي، كاين دي كاميرا سي في بي اس، وكاين دي كاميرا اش دي سي في اي. تنشكركم على تتبعكم وتنتمنى هذا الفيديو يروق الاعجاب ديالكم وتلقاو فيه كاع داكشي اللي كنتو تقلبوا عليه. وشكرا على الانتباه، وما تنساوش تفعلوا زر الجرس وديروا لايك وتابوناو معنا في هذا لاشين اي اس بي تي بي شانيل. شكرا.